بلوطة. البطيخ. تفاحة. هذا لرابع يوم بنبرم على السؤال، وبعد ما بيشيل عن جلده بيطعمك. بيشيل عن جلدي جلد. عن جلده. عن جلده وبيطعمك. الإبرة. شو؟ شو الإبرة؟ ليه الإبرة يعني؟ قلت إبرة ليه؟ لا عم بيطعم، بيعمل طعم. شيل عن جلده ويطعمينا. شو المسيح؟ شو؟ القريدس. شو؟ أمي وبيي. شو؟ مرحبا، تقطع لعندي؟ كيف بدي اقطع؟ يا حرق. bonjour، كيف صحتكم؟ بشرفكم ما تطلعوا هيدي، بشرفكم. كيف صحتكم؟ bonjour، كيفك، عرفتني؟ شو اسمك؟ رضا. شو بتشتغل انت؟ انا كوافير. وين عم تشتغل هلا؟ هون فوق بنك عودي. فوق البنك. ايه. طيب، بيشيل عن جلده بيطعمك رضا. عيب يا شباب، شو هالحكي؟ هذا سؤال بينسأل؟ حزورة، خليك معي رضا. حزورة. ايه. إذا حزرتها في هدية كبيرة معنا. program جديد وقفت أقول لك. ايه. على LBC. please عد لي السؤال. بيشيل عن جلده، بدك تسأل حدا بيعرف. اي تلفزيون؟ LBC. بكونش هيك شي ممثل موهوب مثلي. ايه شو؟ بيشيل عن جلده بيطعمك. اسمع، ايه ايه وصلنا للخبزات، لو قلنا دهنا لبنه. شيل اللبنة. العجينة. العجينة. قربت. قربنا العجينة. يعني ما بهي لحدا. الطحين، الطحين. العجينة. فهم شو سؤالي؟ ايه. هالشي بجلده. بتشيل من جلده وبيطعمك، شو هو هالشي؟ بتشيل من جلده وبيطعمك. العجينة. ستاج، ستاج، ستاج. يي ايه ايه عفاك. ولك ايه؟ رغيف، رغيف، ستاج، ستاج، ستاج. هو الستاج. ستاج، ايه ستاج. اخيرا طلع لي جايزة. وبتربح معنا رضا، مشي. ولك اركض اركض اركض، صار لنا 3 ايام بنركض ورا العالم. وقف تقلك وقفنا، مشي تقلك مشينا. رضا قرب معي، هاي الجازة جوا. شو معقول يكون في جوا؟ والله ما بعرف. بيشيل عن جلده بيطعمك، شو هو؟ الساج، بنشيل عنه الرغيف. ايه مزبوط، الساج. وهي هديتك جوا. شو بده يكون هلا؟ وهلا بنشوف سوا. شباب تقربوا شي لمقص. بفزع والله عادي. شي محرز. ايه شي محرز. يلا قص هون. قصينا. تعطيه المقص. تفضل. رضا. نعم. قول. شو؟ ما بعرف يا خيي، كل شيء بتبعتوه منيح يا خيي، افتح اتكل على الله. يلا. شي بفزع ولا كيف؟ لا يا خيي. رجعنا. لا شو هيدا؟ شغلة كتير حلوة. عظيم، أزبط شيء. وعارف هيك الساج كل يوم باكل على الساج.